السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. اليوم نشارك معكم بريك عنابي بطريقتي، يجي حار وبنين، تاكلي حبة ما تزيديش، مليح حتى في الفطار، ديري عشاء يكفي. بسم الله. عندنا هنايا بصل، زيتون، معدنوس، قارص للتزيين، عندنا fromage râpé، عندنا ال thon، عندنا فلفل كحل وملح والهريسه وهي الصح. عندنا هنا بطاطا ما كرازيتها، درت لها 3 حبات حتى 4 حبات تاع الفروماج، نتوما الفرميج اللي تحبوه. هنايا راني نكرازي فيها، وهنايا جبت لكم طبسي، تشوفوا هنايا يكون شوية طالع في الجوانب باش تساعد surtout المبتدئات باش يديروا الحبة تاع البيض ما تروح لهمش هكا في الطرف وتساعدهم في الخدمة. نجيبوا هنايا زوج ورق تاع الديول تاع المصنع، ولا من الاحسن هي تاع الدار، ولا كانوا كاينين تاع الدار نجيبوا هنا تاع المصنع. راني نوري لكم هنايا بلي نديروا زوج ورقات نديرو باش تكون ثقيلة وما ما تثقبلناش الورقة. نجيبوا هنايا البطاطا بعد ما هرسناها مليح مع الفروماج، ونديرو هنا على شكل مربع ولا على شكل مستطيل، انتي الحبة على من راكي حابة تشكليها. انا هنا شكلتها على شكل مربع. وهنا نجيبو الهريسه، نديرو مليح الحار، البريكي العنابي حب الحار، ونديرو هنا ال thon، نعمروها بال thon، واللي تكون عندها viande hachée دير فينيك ال viande hachée يجيها مليح، تكون ذبلاتو شوية بالبصل. هنا نديرو la quantité تاع ال thon، انا نحب البطاطا بال thon، ونديرو البصل، زيتون، شوية معدنوس من الفوق، ونحفرو هكا ثقبه في الوسط باش نديرو فيها الحبة تاع البيض، نفقسو فيها الحبة تاع البيض باش ما تهربناش منا ومنا. نديرو فوقها شوية تاع les fromages مربعات في الاطراف، والحبه تاع البيض نديرو لها شوية تاع الملح والفلفل الكحل باش الحبة تاع البيض ما تجيناش سامطه. نديرو ال fromage râpé من الفوق، نغرقوها، نجبدو هنايا الجوانب هما الاولين، نجبدو هادي نزيدو لها اللي عليها، نشدو يدنا من تحت ونغلقو، ونزيدو نزيرو هنايا، ونزيدو نجبدو الاخرى ونغلقوها هكا. شوفوا الطبسي على درناه، شوفوا شحال يساعدنا بزاف. نشدها هكا بيدي ونقلب، شوفي كيف تخرج الحبة. نسقموها شوية هكا في الطرف باش تخرج لنا شابه ومتحوفه. نكونوا سخنا الزيت، نجيبوا مغرفه هكا كبيرة نساعدو حنا بها، نشدوا الجهة اللي اليمنى منا ونحطوها تسهل لنا هكا. المبتدئات تجيكم سهلة وتجيكم على حبه. شوفوا كيفاه جاية، نخلوها تطيب، نضربوها هكا من الفوق ونخلوها تطيب على نار متوسطه. ونكونوا وجدنا هنا كسكاس، درنا له ال papier تاعنا باش غير نخرجوها نقطروها من هذاك الزيت تاعها. شوفوا هنا جيبوا زوج مغارف كبار باش تساعدوا روحكم. شوفوا هكا قلبوها غير بالعقل، تجيكم على حبه ومتحوفه، surtout المبتدئات. شوف كيف تجيكم هايلة. بعد ما طابت لي مليح نجيبوها هكا ونرفدوها ونديروها تقطر، نوقفوها ونخلوها تقطر. قطرنا مليح من الزيت. بعد ما كانوا طيب هذه الاولى، انا كنت درت هنايا واحد اخرين، كل واحدة دير على حسب العائلة تاعها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ديروا لي j'aime، تشجيع، like. سلام.